في الجلفت. اليوم la jeunesse الصغار، ولادنا دري هادو مساكين ما يعرفوش ما معنى كلمة في جلفت. الدولة بكري كانت دايرة هنا les boîtes، فيلا كبيرة في الجرابة ودايرة فيها نساء يخدموا les passes. هذيك هذاك ينعد une boîte تاع الدولة، حاجة نقية، بالطبيب، بال chambre، ب la télévision، مكان bondé، مكان كذا، مكان ده ممنوع. هذاك دايرينه، يعني دايرته الدولة. كان في فيلا شتيار، من فيلا شتيار عاودوا دارت فيلا تماك، سكنة كبيرة كيما اللي يكون هاك، فيها premier étage، rez-de-chaussée، première، كلها و chambre تها. اللي يجي يحطها الطاكسي عند الخشة تاع ال cimetière. كانت الخشة تاع ال cimetière، تدخل مع الخشة، يحبسها الطاكسي برا. بصح ال matricule ماشي 22، كان يجيبوا نساهم ب livret de famille، يحطوهم رجالتهم تماك ويروحوا par bénéfice. كي تدخل لداخل تلقى كاتبين لك بال peinture في البيبان: هنا بيت. كانوا patronات تماك، بنات بلاد، جي تقول لها ودي راني باغي نخدم، انا متزوجه، دير لها الطريقة نتاع وحده متزوجه. تحدى اي واحد. الحمد لله، لما تروح تسقسي الشاويه، تسقسي قبايل، تسقسي، يقولوا لك على هذا البلاصه. الناس راها تقول زعما في جلفت، كلمة حبه تاع لفت. قال لك كي نديروا له نبيتوه، نسكروه ونقرضوا له لفته. خوتي، قضبوا له لفته، دخلوها وقرضوها، والفاهم يفهم. هذه هي كلمة في جلفت. دير les passes كانت ب 5000 ولات ب 10000، والمباتة تكون من 300 400 الفوق. فهمني خويا.